عليه وسلم ستة أعلام شهور الأقوال المروية توفي بالمدينة المنورة الشريفة أبوه بهدى المكرم حضرة أبوه صلى الله عليه وسلم وكان قد استجاب أقوال مريم من الطائفة النجارية وما كسب فيهم شهر سكيما يعانون سقمه وشقوى ولما تم من حمله صلى الله عليه وسلم على ربيع 9 شهور القمرية وعلى الزمانية ينسيانه صلاة حضرت سيدة النساء العالمين أمه صلى الله عليه وسلم ليلة مولده حضرت حواء عليه السلام حضرت آسيا عليه السلام حضرت مريم عليه السلام في نسوة من الحديرة القدسية وأخرجها المقادم فولدته سيد المرسلين إمام المرسلين نور المجسم حبيب الله صلى الله عليه وسلم نور يتلالى صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك মুশতারাই পরের মাকামাত সৃষ্টিরয় উপরে দারাজাত আরশে বন্ধুর মুলাকাত সেই নবী সাইয়্যিদুনা মুহাম্মদ يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك না এলে দুনিয়ায় না রে সবই ইয়া নবী সালামু আলাইকা ইয়া রাসূল সালামু আলাইকা ইয়া